السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جيتكم في هاد الحلويات المتنوعة رائعة للغاية. حلوات بحال ديال الحلوة ديال لاكريم وحلوة الرخام لأول مرة تنشاركها معكم في القناة. حلويات رائعة. أنا رجعت لكم الحلويات ديال هادي تقدر ديروها في العيد ولا في أي مناسبة. كيك عادي على شكل كاطو، ولا تنزوقها بهاد الشوكولا وندير له هذا، وغنوريكم طريقة التحضير كيف حضرت هاد الكيك وهاد حلوة الرخامة اللي أول مرة تنشاركها معاكم، اللي درت له الكوك ودرت له هذا طريقة التحضير بالشوكولا. غنوريكم كل مراحل إن شاء الله كيف حضرت هاد الحلويات بجوج. خليكم مع هاد الفيديو وما تبخلوش عليا بالتعاليق ديالكم الزوينة و... وان شاء الله انكم تشتركوا في القناة الا كنتم باقي ما اشتركتوش، وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم جديد. نوريكم كيف تيجيو هاد الحلويات رائعين اللي غيحموا لكم وجهكم قدام احبابكم. بسم الله، نبداو على طريقة التحضير. اول حاجة تنحضروا الكيك. بالنسبة للكيك ها المقادير كل هنا، المقادير كلها غنخلي لكم مضبوط في صندوق الوصف. كلشي غنخلي لكم مضبوط في صندوق الوصف. اول حاجه نصايبو هي الكاناش، كاناش المونطي. هنا خديت لا كريم نص في الكميه، وغندير الشكلاط. ندير الحليب يسخن، عفوا لا كريم تسخن، وغنزيدها على الشكلاط ونخليها طوبوزا شي شويه، وعاد نخلطها. هنا سبحان الله ما بغاش يذوب لكم مزيان، ديروا في بان ماغي وعاد عاد حيدهم فوق البوطة وزيدوا عليه الكمية المتبقية. أو حمام مغلي هنا غنديرو سميتو غنخلطو وغنديرو في الثلاجة حتى يبرد ليا تماما. من الأحسن نصيحة منكم واحد 4 سوايع حتى ل5، حتى كاع ما كنتو مجاوبين بيه 12 ساعة ماشي مشكل. بالنسبة خليت سميتو هداك الكراج ديالي يبرد، وغنمشي نصايب معاكم الكيك. بالنسبة للكيك تنحتاج 4 البيضات. ديجا أنا مشارك معاكم طريقة تحضير الكيك. الكيك عادي يعني البيض. تنطيبو البيض مزيان، تنزيدو ديك السكر فاني. آه، من بعد تنخلطو داكشي مزيان. انا حاولت نزغب لكم الفيديوهات باش ما يجيكمش داكشي طويل بزاف. تنزيدو الزيت. ونخلطو داكشي مزيان جيدا. ومن بعد غنزيدو سنيدة أو سكر وحبيبات. كيف قلت لكم العناصر كلها نخلي لكم كل شيء المقادير مضبوطة في صندوق الوصف. نخلطو كل شيء مزيان. ومن بعد تنحسو أن الخليط ديالنا تضاعف، غنبداو نزيدو الحليب. هداك الحليب دفيناه شوية، وزدنا ليه ديك الكافي أو قهوة سريع الذوبان، ملعقة كبيرة قهوة سريع الذوبان مع هداك الكيك شوكولاتة. تجي رائعة للغاية، صدقوني تجي رائعة وزوينة بزاف. صافي غنخليه تماك لجانبان، وغنجيب واحد الصفاية غنصفي باش ميدوزوش لي دوك الحبيبات اللي بقاو ديال الكافي. صافي نخلط هنا مزيان جيدا. من بعد من حسيت بأن تخلط مزيان غنزيدو الدقيق اللي ديجا حنا اصلا او حنا من قبل مغربلينو. صافي غنزيدو البودر كاكاو، غنغربلو هداك البودر كاكاو باش ما تبقاش فيها ديك الحبيبات. هنا عندي 7 غرام 14 غرام ديال البودر كاكاو. صافي هنا غنزيد البودر كاكاو. ونخلط العناصر كلها جيدا.
الأغلاط ضروري تيوقعو غير خويت واحد شوية تخوالي بالجنب ديال بودرة الكاكاو ماشي مشكل. المهم في الأخير غنزيدو الخميرة ديال الحلويات، 2 ساشيات من فئة 8 غرام 8 غرام هي 16 غرام. صافي هنا غنزيدو كيف قلت لكم نخلطو هاد العناصر كلها مع بعضها جيدا، وغنديرها في القالب اللي أنا موجدو من قبل، اللي العرض ديالو 22 على 5 سنتيمتر. كوم 22 على 5 سنتيمتر. غندخل على درجة الحرارة 160، ما بين 155 حتى 160 درجة من ساعة المقلة تقريبا. ما نخلي دابا الكيك يطيب، وغنمشيو نمونطيو لاكريم هادي ديال الحشوة لداخل. عندنا نص سيطر ديال لاكريم، هي في المجموع يطر لاكريم كيف غنكتب لكم في المقادير. غنخليها تمونطا مزيان. من بعد هنا غندير واحد الطريقة انني غنزيد البودر كاكاو بلا ما ندير هاديك القضية ديال الشكلاض. هادي خطوة اختيارية، تدي بودر كاكاو باش تعطيك هداك الشكل ديال تيجي اللون ديالها بحال غادي الشوكولا، ولكن ماشي شوكولا فغي، يعني صدقوني ماشي شوكولا فغي مي مزيان. هنا غنفزك هنا هاهي الجينواز ديالي من بعد ما طابت قسمتها على جوج. انا متنبغيش ندير المراحل بزاف، من بين انا قسمت نبين لكم المراحل المهمه. قسمت البسكويت، درت الحليب، درتها سقيتها بالحليب، يعني داكشي اللي متوفر عندكم في الدار، يعني ما تكلفوش ريوسكم. انا صافي غندير هذيك النصف ديال الكميه ديال هنا ما قدرتكمش الكميه تقدروا نتوما تزيدوا كيف قلت لكم. الا ما قدرتكمش الكميه تقدروا تزيدوا على حسب ارتفاع البسكوي ديالكم الجينواز او الكيك، تقدروا تزيدوا الكميه. هنا غنحاول نقد السطح مزيان، نحاول نفينيها نقدها مزيان. صافي من قديتها غنزيد الطبقه الاخرى، لانني انا الكيك قسمتها على جوج. صافي غنحاول نقاد الاطراف ماشي مشكل، الجوانب لان اصلا كلشي غيتغطى. صافي غنحاول انني نقادها هكا مزيان، ومن بعد ندير الكميه اخرى المتبقيه. وانا كيف قلت لكم تقدروا تزيدوا نتوما باش هنا هو من بعد ما كملت سميتو وفينيت مزيان انا دخلت الثلاجه. وغنطلع معكم هذاك الكاناشمون اللي كنت صايبت، اللي قلت لكم صايبت وخليته في الثلاجه. يعني انا حطيت الحلوى في الثلاجه، وهاد الكاناش اصلا كنت موجدو كيف قلت لكم انا من قبل. خليوه تيبرد مزيان. هنا بعد ما تمونطا ليا هذا هو القوام ديالو. هنا غناخد هاد البوش وغنمونطيو، غنحاولو انا نديرو هاد الديكوراسيون. الديكوراسيون تيبقى مرحلة اختيارية، كل واحد كيف تيبغي يديرها. هنا غندير هاد الجوانب تا غنكمل الجوانب كاملين هنا بحال هكا. وعيد مبارك سعيد، وتنتمنى لكم عواشر مبروكة باش ما تمنيتو ان شاء الله بالصحيحة والتيسير، تعيدو تعاودو. هنا غنحاولو نزوقو هنا من الفوق. هنا تيبقى هادي خطوات اختيارية، كل واحد تيبغي كيفاش يبغي يفيني الحلوى ديالو. هنا هذا هو الشكل اللي انا اختاريته وكان عجبني. صافي من بعد غنجيبو دوك الشوكولا المبشور، وغنحاولو انا نديرو هنا في الجناب، تعطي واحد الديكوراسيون زوين مع هداك الفروي اللي غنديروه من الفوق، فروي روج او اللي تيقول له البيكاغو، معروف عند المحلات التجارية. انا غنحاول نحطو هداك في الوسط. هادي اقتراح العيد. من بعد مسالين الحلوى غندوزو دابا غنحضرو حلوى الرخامة. طريقة حلوى الرخامة يعني سهلة. عندنا رابع ديال الكوك،
وعندنا نيسلي او الحليب مركز 200 غرام. غنزيدوه، حنا نزيدو بشوي بشويه حتى نشوف القوام ديالي غير كيفاش غيجي، حتى يتجمع مزيان. هنا حسيت انه باقي القوام باقي زيد غنزيد الكميه المتبقيه. وغنخلط العناصر كلها جيدا. بهذه الطريقه وعلى هذا النحو، على هذا الشكل صافي. وغناخد واحد الكادر اللي الطول ديالو 24 على 5 سنتيمتر، 24 سنتيمتر على 5 سنتيمتر. وغنحاول نستف هذاك الكوك باش يعطي عندك الشكل مربع. وغنحاول نجيب يجيو جميع الجوانب كلها متقادة مع بعضياتها. نحاول كلشي انني نقادو مزيان ونقاد جميع الجوانب. صافي غناخد واحد الملعقة، يعني اللي عندكم ملعقة، كأس، اي حاجة بات لكم انكم ممكن تقادو بها، صالحة انكم تقادو بها، خدموا بها. صافي انا كيف قلت لكم العناصر ديال طريقة الكيك ضروري هادوك كلشي يكون درجة حرارة المطبخ، ودائما احترام المقادير. صافي هنا غتنكد الجوانب كاملين مزيان. انا خديت هاد الكأس يعني نجيني ساهل انني باش نقاد بيه، نحاول نقاد سطح العام. صافي هنا من قديتها غنحاول انا ندخلها الثلاجة شوية تشد راسها، ونمشيو ندوبو الشوكولا. هنا من بعد ما دوبنا الشوكولا مع الزيت، كيما قلت لكم الزيت يعني درت معلقة الشكلاط مع ربعة ديال الشوكولا، ربعة ديال شوكولا بيضاء. انا غنحاول انني نقادها على هاد سطح داك الكوب، ونقادها مزيان وندخلها حتى تشد في راسها مزيان. هنا من بعد ما نشدات ليا من هاد الجهة غنقلبها للجهة الاخرى، وغندير الشوكولا نوار اللي حتى هي نفس الطريقة ذوبتها، ودرت لها معلقة للإشارة هذا راه بديل شوكولا، بديل شوكولا نوار، بديل شوكولا سودا، ماشي شوكولا يعني الفرق، بديل شوكولا مع احترام الألقاب بلا ما نقول السمية، بديل شوكولا. المهم انا خديت هاد الشوكولا بيضا هنا في الوقت اللي نتوما تتخويو الشكلاط هذاك سميتو الاسود، تتكون ديجا موجدين بوش فيه شوكولا بيض، وما ديروش على تكون بارده بزاف هذاك السطح، تخرجها شويه عاد ديرها، عاد تخوي الشوكولا نوار. هنا غنحاول ندير الخطوط بحال كيتيجيو في ملفاي. صافي انا غندير هاد الجهه وغنديها الى الجهه الاخرى، ونحاول نمسح، ندوز وتنمسح، نحاول نمسح. عندكم شي بابي مسحوب بيه. صافي هنا غنحاول ندخلها الثلاجة حتى تجمد مزيان. هنا من بعد ما شدات مزيان غنحاول انا داك الشاريمو نخدم بيه. سبحان الله ما خدمش لكم الشاريمو، ديرو الماء سخون او ديرو البوطة، يعني انا تعطيكم بزاف الاقتراحات، يعني بزاف الاقتراحات صراحة. انا هنا سال لي شاريمو وخدمت بالبوطة هي اللي قطعت بها، بديت نسخن ونقطع نسخن ونقطع. فانا تنوريكم فقط كيف تنقول لكم، تنوريكم فقط المراحل المهمة لا غير. هنا جبت نحاول نقطع هاد الجوانب باش هو علاش باش ما يتكسرش ليكم بزاف. من الاحسن هو يكون دخلوا القطعة حتى تشد راسها مزيان، ومن بعد جيبوا واحد السكين ديروا في واحد الماء سخون او فوق البوطة، سخنوا الموس وحيدوه. من الاحسن ديروا في شي ماء سخون وقطعوا باش يجيكم قطع مقادة وما يتهرش ليكم. صافي هو كيف قلت لكم هذا هو الشكل. هنا اختارينا هاد الشكل اللي
اللي تقريبا اللي هو طريقة المتواجد في الأسواق بشكل معين. بهاد الطريقة تيجي رائع للغاية. هذا هو الشكل ديالو. صافي غنحاول نزتفو هنا، و هذا هو اللي كاين. وتيكون هذا هو الشكل النهائي ديال الحلويات اللي صايبت هاد الكاطو وحلوة الرخامة. نتمنى ان لكم امسية طيبة وعيد مبارك سعيد، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامة.